أسطورة وزارة الداخلية. الحكاية دي بدأت في يوم جمعة لما اللواء أحمد رشدي وزير الداخلية وقتها قرر ينزل بنفسه من بيته في روكسي عشان يشوف الشارع ماشي ازاي ومن غير ترتيب ولا إعلام، كأنه مواطن عادي بيلف ويتفرج. ولما وصل ناحية عابدين لفت نظره شوية حاجات مرتاح لهاش خالص، فمسك تليفون العربية واتصل على مديرية أمن القاهرة يدور على أي حد من القيادات، بس الغريب إنه ملقاش حد موجود. فحاول مع قسم عابدين يمكن يلاقي حد مسؤول يرد عليه، وبرضه نفس النتيجة، مفيش حد. فاضطر يكلم مكتبه في الوزارة وطلب بشكل عاجل استدعاء قيادات المديرية كلها وقال لهم يحصلوه على القسم فورا. ولما وصل القسم ودخل جواه كانت الصدمة أكبر، المكان فاضي تقريبا ومفيش حد في استقباله ولا حتى حد يسأله هو مين. وبعد شوية ظهر أمين شرطة داخل من بره وفي إيده سندوتشات كأنه راجع من مشوار عادي جدا. فالوزير قرب منه من غير ما يعرفه إن هو الوزير وسأله بهدوء مين موجود في القسم يا ابني؟ فرد عليه الأمين ببساطة مفيش حد يا بيه. فاستغرب وسأله إزاي يعني؟ قال له زي ما أنت شايف كده، والنهارده جمعة يعني شبه أجازة. فسأله الوزير باستنكار هو الشرطة بتاخد أجازة؟ فرد الأمين مش أجازة رسمي بس اعتبرها كده. وكمل الوزير أسئلته وسأله عن المأمور، فرد إنه في الراحة الأسبوعية بتاعته. وسأله عن نايب المأمور، قال له في مأمورية. وسأله عن باقي الضباط، قال له كانوا موجودين قبل الصلاة ومشيوا. وبعدها الأمين بدأ يستغرب وسأله هو أنت بتسأل كل ده ليه يا بيه؟ في حاجة عايزها؟ فرد عليه الوزير إنه مجرد مواطن وعايز يعمل بلاغ. فالأمين قال له خلاص تعالى بالليل لما الضباط يرجعوا. وقبل ما يكمل كلامه كانت القيادات كلها بدأت توصل فجأة على القسم من غير أي مقدمات ولا نقاش. الوزير أحمد رشدي أخذ قرارات فورية، نقل نائب مدير أمن القاهرة لقطاع الغرب، ونقل مأمور قسم عابدين ونايبه واثنين من الضباط بره القاهرة، وكمان منعهم من التعامل المباشر مع الجمهور في الأماكن الجديدة. وبعد أسابيع قليلة مدير الأمن نفسه اتنقل في حركة تنقلات رسمية، والشخص الوحيد اللي خرج بأقل خسارة كان أمين الشرطة. والوزير اكتفى إنه يخصم له 5 أيام وقال له جملة واضحة عندك استهتار في الكلام بس أنت الوحيد اللي لقيتك موجود في القسم. وبعدها بفترة وصلته معلومات إن في قسم تاني الوضع فيه مش مظبوط، فقرر يعيد نفس الأسلوب بس بشكل أجرأ. تنكر في شكل راجل كبير سن ماشي على عصاية ولبس هدوم بسيطة ومهللة، ودخل القسم عشان يعمل محضر كأنه مواطن عادي. فلقى شوية ضباط قاعدين بيهزروا ويضحكوا فناداهم، فرد عليه واحد منهم بنبرة مستفزة عايز ايه في الوقت ده؟ فقال له انه عايز يعمل محضر لواحد اعتدى عليه. فالضابط قال له استنى شوية، بس الوزير ما استناش وقرر يطلع بنفسه على مكتب المأمور وخبط ودخل. المأمور اول ما شافه اتعصب وشخط فيه وسأله ايه اللي دخلك هنا؟ فرد عليه انه بقاله شوية محدش راضي يعمل له محضر. فالمأمور زعق له تاني وقال له اطلع بره. وساعتها حصل التحول المفاجئ، الوزير رمى العصاية من ايده وشال الغطاء اللي كان مغير شكله بيه، وفي لحظة كل حاجة اتقلبت والكل فهم مين الشخص اللي واقف قدامهم. ومن هنا اتكرست سمعته كواحد من اكتر وزراء الداخلية حزما.